يتكون النوم من دورات متكررة، وكل دورة تتألف من مراحل مختلفة. خلال هذه المراحل يزداد ارتخاء العضلات، ومن ضمن هذه العضلات عضلات مجرى التنفس العلوي، مما قد يؤدي إلى الشخير أو حتى انسداد مجرى التنفس في الحالات الشديدة. انسداد مجرى التنفس الجزئي يسبب الشخير، وهي مشكلة اجتماعية أكثر منها طبية. لكن عند الانسداد الكامل يحدث انقطاع النفس الانسدادي النومي، مما يخفض الأكسجين في الدم ويدفع الدماغ للاستيقاظ لاستعادة التنفس. تؤدي هذه الانقطاعات إلى الإرهاق أثناء النهار، وتؤثر على الصحة العامة وجودة الحياة. تكمن خطورة الحالة في نقص الأكسجين أثناء النوم، مما يسبب استيقاظا متكررا لاستعادة التنفس، مما يمنع الوصول إلى النوم العميق والمريح. وتظهر الأعراض عادة كما يلي: الشخير، نوبات ملحوظة من توقف التنفس أو الاختناق أثناء النوم، الشعور بالنعاس والإرهاق طوال اليوم، الصداع الصباحي وجفاف الفم، صعوبة التركيز. إذا لم يعالج انقطاع النفس الانسدادي النومي، فإنه قد يسبب مضاعفات خطيرة على المدى الطويل، منها ارتفاع ضغط الدم وتأثيره السلبي على شرايين القلب والدماغ، زيادة خطر الحوادث المرورية نتيجة الإرهاق، والغفوات المفاجئة خلال القيادة، ارتباطه بمرض السكري، انخفاض الرغبة والقدرة الجنسية، اعتلال المزاج، وزيادة خطر الإصابة بالاكتئاب. لذلك يعد التشخيص المبكر والحصول على العلاج المناسب أمرا ضروريا للوقاية من تلك المضاعفات وتحسين جودة الحياة.